Presse gesprochen habe. Das einzige Mal ist, wenn ich hier bei der Pressekonferenz bin. في حاجة عايز بس أقولها في البداية ملهاش علاقة بالمباراة بس مهمة بالنسبة لي جدا إن أنا أوضحها. أنا وصل لي إن بيتكتب كتير في الإعلام إن أنا في لعيبة عايزها وفي لعيبة مش عايزها، في لعيبة لازم تمشي، وإن أنا بقول آرائي في بعض اللعيبة. أنا بأكد مرة تانية قدام الناس كلها وبستغل المنصة دي إن أنا أقول لكل الناس أنا ما اتكلمتش مع أي حد من الصحفيين، ما قلتش لأي حد في أي حتة في النادي إن أنا عايز مين ومش عايز مين، ما عبرتش عن إن أنا عايز حد ولا إن أنا عايز أمشي حد. الكلام ده عاري تماما من الصحة، ولو سمحتوا محدش يصدقه خالص، ما حصلش. انا الحديث الوحيد الصحفي اللي بعمله هو المؤتمرات الصحفيه بعد المباريات، غير كده مفيش اي كلام بعمله مع الاعلام ومفيش اي اخبار بتطلع مني عن لعيبه سواء عايزها او لعيبه عايزه امشيها. Und ich habe unseren Spielern gesagt, wenn irgendwie was ist, wenn wir irgendeinen Spieler nicht mehr möchten, wenn wir einen Spieler ausleihen möchten, oder wenn wir neuen holen, dann ist das entscheidend, dass wir zuerst mit den Spielern sprechen und nicht über die Presse. Und wenn es dann soweit ist, dann werden wir die Presse Bescheid. وان لو حصل ان انا في لعيب مثلا عايز يطلع اعاره او عايز لعيب اجيبه، انا بتكلم مع لعيبتي الاول قبل ما اتكلم مع الاعلام، بيبقوا عارفين الاول ان هو هيخرج او كده هتكلم معاه لو اصلا حصل، وبعدين بنقول للاعلام. لكن انا مفيش اي حد انا في خططي خالص ان هو هيخرج، ولا ان انا هستغنى عن اي حد خالص، ولا فكرت في الموضوع ولا اتكلمت.